السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. لأحبابنا وإخواننا القبائل الأسقاس مقاس، إن شاء الله يا ربي عام مربوح عليكم وعلينا. تكملة للفيديو السابق الخاص بمادة الكونجوغيزون pour les élèves de la cinquième année كنا تطرقنا إلى les verbes du premier groupe et deuxième groupe au présent de l'indicatif. وعدتكم باش نديرو les exercices الموجودين sur le cahier d'activité à la page 42 et 43. غادي نطرقوا لهذه التمارين كما راكم تشوفوا معايا هنا. عندي l'activité numéro 1 2 et 3. غادي نديرو مع بعض l'activité numéro 1 2 et 3. ونذكر قلنا le titre c'était les verbes du premier et deuxième groupe au présent de l'indicatif. قلنا les verbes du premier groupe راهم طرقوا إليهم تلاميذ السنة الرابعة، درناهم أيضا كمراجعة في البروميي تريمستر، شفنا كيفاش يتصرفوا. وشفنا لي فيرب دو دوزيام جروب. هنا راه عندي هاد ليكزارسيس نيميرو 1 عطاوني جو كونجوغ، جو كومبليت بار لو فيرب accompagné au présent de l'indicatif. يعني غادي نكمل بلو فيرب accompagné هذا اللي راه موجود هنا وراهم كاتبينه اون روج، غادي نصرفه انايا هنا في هاد لي بوينتيي، هاد النقاط الموجوده. واش عطاوني لي برونون بيرسونيل سوجي اللي هما الضمائر، وعطاوني ان جروب نومينال سوجي اللي هو فاعل الجمله. غادي نشوفوا هنا بعض التلاميذ او بعض الامهات لما يبغوا يخدموا مع الابناء نتاعهم، يعني ربما يعني ما يعرفوش كيفاش يصرفوا فعل لما يعطوك هنايا ان جروب نومينال سوجي. يعني التلميذ او الاولياء موالفين ضمائر، قال نصرف الفيرب الفلاني في الضمير الفلاني، لكن لما يصادفوا كيما هكا ان جروب نومينال ممكن ما يعرفوش. حنا غادي نشوف الطريقه الصحيحه دائما، نوري دائما. انا قلت الفيديوهاتي خاصه بالاولياء اللي راهم يتعبوا بزاف مع الابناء نتاعهم، دائما راني نقول هذه الفيديوهات راهي موجهه الى الاولياء اللي ما يقدروش ايضا باش يديروا يعني دروس الدعم في المدارس الخاصة. يعني هذا القناة قلت راهي ليكم، ماذا بيا توسعوها وتكبروها وتبارطاجوا مع الأحباب. نرجعوا كيفاش نصرفوا هذا الفيرب اللي هو لو فيرب accompagné كي ابارتيان او بروميي جروب. قلنا تذكيره فقط واش معناتها بروميي جروب، معناها هي كل الافعال اللي النهايه نتاعها او ار، يعني مجموعه اولى بروميي جروب. غادي نصرفوا هذا الفيرب حنا غادي نصرفوه. اعطوني هنايا il، اذا il هو لو سوجي، نصرف انايا اكومباني في il. شا قلنا نعاودو نذكرو، قلنا لما نصرفوا ان فيرب نقلعوا له واش نقلعوا له الانفينيتيف اللي هو الاو ار، واش يبقى لي لو غاديكال. هذا الغاديكال هي هذه الحروف الموجوده التي لا تتغير، اللي هي الا الكو الاو الام البي والا وجي ان، هذا هو الغاديكال. الوغ التلميذ واش يدير؟ يكتبها هنا، عفوا باش نوضح فقط الصوره. الوغ كون بانية. الوغ انا واش كتبت الغاديكال. دوك واش غادي نزيد؟ لازم نزيد التيرمينيزون. قلنا قلعنا الاو ار اللي هي لانفينيتيف، غادي نزيد هنايا التيرمينيزون. نروح نشوف السوجي اللي عطاوه لي اللي هو il، اذا التيرمينيزون اللي نزيدها هي حرف الاو، نزيد الاو. الوغ il accompagne. نفس الشيء نكتب الغاديكال كيما راه اعطاوني جو، نكتب كومباني، يعني كتبت الغاديكال. واش نزيد؟ التيرمينيسيون تاع جو هي ايضا الاو. نروح هنايا لي بارون. قلنا هنا لي بارون اعطاوني ان جروب نومينال سوجي، اعطاوني واش؟ ان جروب نومينال سوجي. هنا لازم نعوض، لازم نرومبلاسي هذا الجروب نومينال سوجي نعوضه بالضمير. معناها جو رومبلاس لو نون هذا اللي جاني كوظيفه نتاعو المهنه تاعه فاعل جمله، جو في لو رومبلاسي بار ان برونون بيرسونيل سوجي. هنا عندي لي بارون، معناتها الضمير تاعي هنا راه في البلوريال، اذا حتى الضمير غادي يكون في البلوريال. لي بارون هنا يعني الاولياء. باش نعوضوهم نديرو حنايا هذا السهم ونكتب الفوق، نكتب il او بلوريال، معناتها اكومباني غادي نصرفه في il او بلوريال. واش ندير؟ نكتبو دائما الغاديكال كما راكم تشوفوا. واش نزيد او ان تي. نروح لهنا لتشي راهي سهله، دائما نكتب الغاديكال تاعي اي جاجوت
واش نزيد اس. هذا بالنسبه لي فيرب تاع البروميير جروب. دوزيام اكزرسيس قال لك جو كومبليت بار لو فيرب شوازيغ. قلت اكومباني معناتها يرافق، شوازيغ معناتها يختار. نفس الشيء نقلعوا هذا الاي ار، انايا جونليف لو اي ار اللي هو الانفينيتيف، يبقى لي الغاديكال، ونكتبوا انايا كامل في لي برونون بيرسونيل سوجي. هنا راهم مصرفين لي il choisit. الوغ عندي بقات لي جو، نكتب الغاديكال، قلنا نكتبوا لي الغاديكال كامل ومن بعد نفوتوا باش نديروا التيرمينيزون تاعي. هكذا باش نربح الوقت ونتطرق الى ليكزارسيس اللي من بعد. اذا واش راني ندير؟ راني نكتب في الغاديكال ومن بعد واش نزيد التيرمينيزون. اذا هنا عندي جو، الوغ واش ندير؟ جاجوت ان اي اس، تولي جو شوازي، عفوا درتها في نو، هنا تولي اي اس. في نو واش عندي؟ ندير اي دوز اس او ان اس. في ال او بلوريال ندير اي ال او بلوريال، عندي اي دوز اس او ان تي، اي دوز اس او ان تي. في تو واش عندي؟ ندير اي اس. في il ندير اي تي. في جو اي اس. في vous اي دوز اس او زد، اي دوز اس او زد. الوغ كيفاش نقراهم هادو؟ تولي جو شوازي تيرمينيزون اي اس، nous choisissons i 2 s o n s, elles choisissent i 2 s o n t, tu choisis i s, il choisit i t, je choisis i s, vous choisissez i 2 s e z. عفوا. بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 3 هنا لازم التلميذ يخدم. علاش؟ لانه في ليكزارسيس رقم 1 و 2 هاد لي فيرب هو راه شافهم في الفيديو السابقه وشافهم يعني في الدرس اللي درته له معناها الاستاذه اون كلاس، معناها هما ديجا طرقوا هذا الفيرب اكومباني راه درته له الاستاذ وزائد لو فيرب شوازيغ راهم هما اللي خدمنا به الدرس. اذا الان راه عنده دو فيرب يعني واحد اخرين، دي فيرب واحد اخرين اللي هما كي ابارتيان او دوزيام جروب. واش قال لك هنا؟ جو كونجوغ لي فيرب دو دوزيام جروب. هنا عطاوك لي فيرب دو دوزيام جروب دائما نصرفهم او بريزون دو لانديكاتيف. اذا ما غاديش يعطوك دائما غير شوازيغ، يعطوك دي فيرب واحد اخرين اللي ينتموا الى المجموعه الثانيه معناها الدوزيام جروب ويكملوا بالاي ار. هنا كما راكم تلاحظوا اعطاوني لو فيرب غارنير. شو معناتها غارنير؟ معناها يزوق يزين. اذا غارنير سي ان فيرب كي appartient au deuxième groupe. نحيت له انايا الاي ار والسوجي نتاعه شهو له هو لو il. نروحوا اولا نقراو لا فراز نتاعي. pour le pique-nique يعني باش نديروا الرحله راه عندي هنايا اون فيرغول فاصله. الوغ هادي pour le pique-nique معناتها ماهوش لو سوجي دو لا فراز، راه عندي هنايا اون فيرغول وموراها جا جوست جا عندي لو il. اذا il هو لو سوجي. قلنا حنايا مور السوجي يجي عندي الفيرب، يجي من بعد السوجي لو فيرب. مرات التلميذ ما يعرفش واللي يحوس على السوجي، يعني هو عن بالو باللي اي كلمه تجي في اول الجمله هي اللي تكون السوجي. لا، هذا ماهوش السوجي. داكوغ. الوغ عطاوني il وعطاوني اونتر بارونتيز يعني بين قوسين لو فيرب غارنير. غارنير نحيت له هنايا لو اي ار، بقى لي الراديكال اللي هو غارن. اذا واش ندير تيرمينيزون في الايل؟ ندير اي تي، ندير اي تي. عفوا. الوغ قلنا غارنير تولي لي نحينا الاي ار درنا اي تي. il garni واش son panier de fruits et de légumes. هو واش راه يدير؟ راه يزوق في الباني يعني في السله او القفه اللي راه فيها لي فروي اللي هما الفواكه والخضار اللي هي لي ليغوم. نروح بور لا دوزيام فراز. واش عطاوني؟ عطاوني نو réunir entre parenthèses les élèves dans la salle de sport. يعني نحن نجمعوا او نلموا في التلاميذ في قاعه الرياضه. اذا كيفاش نصرف هذا لو فيرب غيونيغ؟ نقلعوا له الاي ار، نروح للسوجي نتاعي اللي هو نو. قلنا نو واش تقابلها اي 2 اس او ان اس، معناتها هذا هو الراديكال. واش نزيد له؟ نزيد له اي 2 اس او ان اس، معناها تولي ريونيسون. نروح troisième phrase. Dans la salle de spectacle, les enfants applaudirent les comédiens. هنا عندي les enfants. هاد les enfants نعوضوها بإيل أو بلوريال وعطاوني لو فيرب applaudir اللي هي يصفق.
أو يحيي. إذا أبلودير نحيو لانفينيتيف نتاعها اللي هو الإي إر نقلعه، تبقى لي هذا أبلودي اللي هي أبلود اللي هي تيرمينيزون. واش نزيد لها؟ عطاوني قلنا ان غروب نومينال سوجي، الغروب نومينال سوجي اللي هو الفاعل عوضناه بإل، معناتها أبلودير تتصرف في إل. واش نزيد إي دو اس او ان تي. واش تولي لي؟ إل أبلوديس لي كوميديان. ديرنيير فراز اللي راهي عندي اللي هي مامون بونير سامي. إل نوارسير لي باج دو سون كايي. واش عطاوني دو فيرب، عطاوني بونير معناتها تعاقب، و نوارسير هنا معناها يعني لطخ لي باج نتاوعه باللون الاسود، معناها وسخها. الوغ اذا بونير في مامون باش نعوضها بال. بونير نحي الاي ار وندير اي تي، تولي لي ال بوني. إل نوارسير، الوغ نوارسير نحي الاي ار ونصرف هذه نوارسير في إل دائما تاني نحط اي تي. ان شاء الله تكونوا استفدتوا مع هذه التمارين. للبقيه للدرس بقيه ان شاء الله. المره الجايه ان شاء الله غادي يكون عندنا درس في ماده الاورثوغراف. ماذا بيا اي درس ما تكونوش فاهمينه ولا التلميذ ما راهش مقادر يعني ابليكيه مليح، عنده صعوبات فيه، تكتبوا لنا في الكومنتير اي حاجه راكم مستحقينها، اي حاجه راكم يعني باغيين باش نعاودوها كدروس حتى ولا كانت خاصه بالفصل الاول. راني هنا في الخدمه. ما تنسوناش بالجيم، ما تنسوناش ايضا بالدعم والاشتراكات. ربي يخليكم لينا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.